قال لك سيدي السلام عليكم. قبل ما نبداو باش نطول عليكم، قال لك سيدي شي واحد جالس هو وولدو تيتفرجوا، ورنا الولد ربا بمعكازين معنى الكلمة. ايوا المرأة خرجت مسكينه تقدى، ايوا فجأة تصونات عليهم، قال لي نوض حل امك هايا، قال لي نوض حل انت اللي مرتك، قال لي نعس الشيطان هايا، نوض حل امك هايا. قال لي والو والله ما نوض، نوض حليها انت اللي مرتك. قال لي ما نعاودهاش ثالثة في المرات، نوض حل امك هايا. قال لي شوف الوالد راه ما نحلهاش، راه مرتك هذيك باش تحلها. قال لي لا، وقول انا طلقت سيدي، يلا انا حل امك. قال لك سيدي هذا واحد خينا مزوج واحد المراة، هو نعسات السيدة الصباح تقول لها اجي العربي نعاود لك. قال لها مالكي؟ قالت لها اجي نعاود لك. قال لها لا عارف تعاودك. قالت لها الله يعطيك الستر لا ما اجي نعاود لك. هو يجلس قال لها نعم لا اش غتعاودي ليا؟ قالت لي ما شتيش اش وقع البارح بالليل. قال لها فين؟ قالت لي كنت نحلم بانك ديتيني ودرتي ليا ال permis وشريتي لي واحد الطوموبيل واعرة يا العربي، الله يخلي لك صحتك، كوني شريتيها لي ودرتي لي ال permis دابا. قال لها نعسي نعسي وعلى الله تحلمي بانك درتي شي قصيدة، نعسي. الله الا واعر ويتهنى منها. سمحوا لنا راه باقي عندنا ديك شاد فينا هذا المرض والله ما عرفنا شنو هو، الله يشافي الجميع. المهم ما تنساوش خوكم منير ديما كي تنقول لكم شوية تاع الاشتراك وشوية ديال راه هذاك ال like راه فابور، الله يرحم لكم الوالدين، وديروا لي شوية ال partage، وراك عارف بلا ما نقول لكم راكم خوتنا وراكم حبايبنا اللي لا خطيكم علينا. اسمع اسمع هادي عاوتاني اسمع. قال لك اسيدي شي شفار دخل لشي دار بغى يسرقها، ايوا المهم غادي مسليت مسليت طق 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 دخل لبيت النعاس، مع حل الماريو جبد المسائل فليسات المسائل ديال المراة، دار تيلقى مولا الدار واقفة، كاينه واحد المراة تبارك الله واحد الطولة واحد الغلظه، وهي تشدو هزاتو حتى للسما وضرباتو مع الارض وجلسات فوقو. ناض الولد تيجري، الولد صغير، ماما مالكي مالكي؟ قالت لي شفار، شدينا شفار ولدي، انا جالسة على باباه، سير كلم باباك قول لي هاجي راه شفار، ماما شدات شفار. ويقول لي سير ولدي دغيا سير بغات تقتلني سير. قال لك اسيدي شي بنت بغات تتزوج، ايوا تتسول امها على العرس وكيفاش امي العرس وكيفاش يدار العرس، المهم هذاك الاسئلة ديال البنات راك عارف. ايوا هي توصل تقول لها قولي لي امي انت، قالت لها نعم بنتي. قالت لها علاش العروسة تتلبس بالضبط الابيض ما تتلبسش شي لون اخر؟ وقالت لها بنيتي طبيعة الحال تتلبس الابيض لان هذاك النهار هو احسن نهار عندها في حياتها. ايه قالت لها امي هكاك، هذاك الشيء علاش الراجل الزغبي تيلبس، قالت لها complet كحل. قال لك اسيدي شي مجموعة ديال الرجالة جالسة في القهوة، ايوا هو يدخل عليهم واحد، السلام عليكم. قالوا لي عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قال لي شوف انا نعطيكم واحد السؤال ونشوفكم اش غديروا. قال لي قول الشريف. قال لي اللي تيخاف من مرتو يدوز هنا على اليمين. ايوا دازوا الناس كلهم الرجال الزغابه كلهم دازوا على اليمين الا واحد. oui قال لي واه انا انت، قال لي ما تخافش من مرتك؟ قال لي لا الشريف، انا قالت لي المراة ما تنوضش من هذا الكرسي ما نوضش من هذا الكرسي. ايوا باش ما نطولش عليكم كي قلت لكم ما تنساوش خوكم. قال لك اسيدي واحد جات عنده مرته، قالت لي شوف السي عزيز، احنا قالت لي دابا تبارك الله 25 عام وحنا مجوجين. قال لها من بعد؟ ايوا قالت لي الله يعطيك الستر ذبح لنا شي جوج خرفان بهذه المناسبة ديال 25 عام وحنا مجوجين. قال لها اش داروا مساكن الخرفان بواحد المشكل داروا الحمار. ويا عاوتاني هادي. هو طبعا الحال نخليكم مع الضحكة، على الله تبقاو ديما ضاحكين وديما ناشطين وديما تكونوا بخير وعلى خير، الله يعاونكم.